Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم أول حاجة غادي نبداو بلا correction ديال l'exercice اللي عطيتكم la dernière fois. Déjà درنا هاد l'exercice en groupe. La plupart ديال les questions c'était juste. Bien sûr que في الأول كانت عندهم une hésitation. كيف ما قلت لكم ما سهلتش معاكم بزاف ماشي بحال l'exercice اللي عطاونا في الكونكور. دونك هنايا سولتكم اول حاجه اش من تيب ديال لا بيرسبكتيف. في لا فوتو اللي عطيتكم ولا ديجا اللي كتشوفوا في لا فيديو كانت لا تيب ديال لا بيرسبكتيف هي ان سول بوين دو فويت جايه هكذا. سوف كو في هاد ليكزارسيس كان عندنا بياج. علاش؟ حيت انا قلت لكم في لا فيديو لا ديرنيير فيديو اللي حطينا لا 5e بارتي ديال لا كوريكسيون ديال كونكور 2014 كنت قلت لكم باللي ديما اول كوب ولا اول اللي عندنا في لو بروميير بلان هو اللي كيكون كبير. هنايا في ليكزارسيس كان لو كونترير. عطيتكم اللي سولتكم عليه كان هو لو ديرنيير اي ابري غادي كنصغروا. دونك لو بروميير بلان غناخدو في هاد لا بارتي. دونك هنايا عندنا اون بيرسبكتيف كونيك ا ان سول بوين دو فيت وجاي هاد لو بوين دو فيت جاي عندنا في هاد لا بارتي بحال الا راه جاي عند عينينا. باغ كونطخ في الكونكور كان عندنا نرجعو هنايا الكونكور الا شفتو كان عندنا لو بوين دو فيت هنا بحال ماشي جاي لعند عينينا هو غادي هنا عند الحيط. هنايا في ليكزارسيس انا عطيته لكم في هاد لا بارتي. دونك وكان عندنا عاود لا كيسيون ديال شكون هما لي كوب اللي كيشبهوا لو كوب فيولي. بيان سور كو غيكون هو لو جون اي لو غري. علاش لو بلو لا؟ باسكو سي لا ميم شوز اللي كانت عندنا في لا كيسيون ديال لو كونكور. هاد لو بلو تحقق فيه الشرط انه صغر من لو فيولي مي ما تحققش فيه الشرط انه كبر من لو جون اي لو غري. دونك باش يكون عندنا هاد لو بلو صحيح خصو يكون صغر من لو فيولي اي كبر من لو جون اي لو غري. مي هنايا ديجا راه هو عندنا هنا صغر من لو فيولي مي ما كبرش من لو جون. دونك هذا سي فو il faut l'éliminer. دونك اللي بقى لنا صحيح هو لو فيولي لو جون اي لو غري. اللي سولني على هذا نورمالمون كون كان عندنا في هاد لا بارتي باغ اكزومبل كون كان عندنا هنايا في هاد لومبلاسمون هذا ولا هاد لا بوزيسيون كان غيكون عندنا صحيح. علاش؟ حيت هو كبر من لو فيولي. دونك اي حاجه غتكون كبر من لو فيولي خصها تكون قدامه. فات اتونسيون جاتني واحد لا كيسيون في الجروب من عند واحد الباشوليي سولوني واش هاد البيض باش يكون صحيح خصو يكون عندنا في هاد لومبلاسمون يعني جاي عندنا في لو ميم تري كو هاد يعني خصو يجي عندنا في نفس الخط مع لو فيولي اي لو جون اي لو غري. نو با توجور. والدليل عندنا هنايا في الكونكور الا شفتو كانت باغمي لي بون ريبونس هو 4 الوغ كو ما جايش في ا في لا ميم لين كو ا 2 وي جات في لا ميم لين مي 4 كانت في اون اوتر لين. سي لا ميم شوز هنايا. دونك هذا كون كان عندنا هنايا حتى هنا صحيح الا كان في لا ميم لين كو لو فيولي سي جوست. مي الا كان عاود عندنا هنايا راه سي جوست. كان عندنا هنايا في هاد لا بارتي سي جوست. دونك اللي مهم هو انه يكون في واحد لو بلان اللي قدام هاد لو فيولي. باغ اكزومبل هنا راه صحيح هو قدامه دونك خصو يكون كبر منه. مي انا في ليكزارسيس كنت عطيتو لكم هنايا واش كتبان لكم لوجيك كو جاي وراه الوغ كو راه كبر منه؟ نو سي فو. خصو يكون قدامه الا بغى يكون لنا صحيح. دونك اي حاجه غتجي قدام نتوما عقلوا بحال هكذا. الا سولوكم على ان اوبجي كيف ما كان نتوما غادي تمشيو ديريكتومون لداك لوبجي. بحال مثلا هنا عطيتكم لو فيولي دونك وغادي تشوفوا اي حاجه قدامه خصها تكون كبر منه. اي حاجه قدامه خصها تكون كبر منه. اي حاجه وراه خصها تكون صغر منه. دونك هنايا هاد باغ اكزومبل في هاد لو كا هادو كاملهم صحاح. لو بلون راه جاي قدام دونك راه صحيح قدامه وكبر منه. هنايا لو جون اي لو غري جاي وراه وصغر منه دونك راهم صحاح. دونك اون باس لو ريست اللي بقالنا في كونكور. عندنا la question 9. Quelle est approximativement la surface du studio représentée ci-dessous en plan? Donc, هاد la question غتلقاوها في plusieurs concours
خصكم تعلموا شويه تدربوا العين ديالكم على شي حاجه ديال لا بروبورسيون ونقدر شويه شحال لا سوبرفيسي غتكون. سينو كاينين معايا دي مونبر في الجروب قدروا انهم يقدروا غير بالعين ديالهم، شافوا بالعين ديالهم وقالوا لي لا بون ريبونس. سينو لي جون اللي ما قدروش يشوفوا بالعين ديالهم ويقدروا تقريبا شحال غادا تكون، بريباريت لكم واحد لا سوبرفيسي ديال كل حاجه. نبداو باغ اكزومبل هنا في كراج، عطيتكم واحد لا سوبرفيسي مهم. نتوما الا لقيتو كراج تقدروا تاخذوا 16 متر كاري بلوز او موان الا كانت اون سول فواتور وكان داك الكراج يعني حدو قد لا فواتور ديريكتومون فونكسيونيل، تقدروا تستعملوا بلوز او موان 16 متر كاري. دونك هنايا في لا كويزين عندنا الا كان عندكم جوست اون كويزين سون طابل ا مونجي، حيت تشوفوا كاين واحد لا ديفيرونس. هنا سون طابل ا مونجي تقدروا تاخذوا 7.5. بون كاينين دي كويزين كيوصلوا ل 6 متر كاري، مي جو بريفير انكم تاخذوا 7 7.5 8 شحال بحال هكا. مي انا جو بريفير تاخذوا 7.5 8. نتوما تقدروا تعقلوا باغ اكزومبل الا ما كانش عندكم صاله مونجي عقلوا على هاد لي شيفر اللي عطيتكم وبقاو تحسبوا بهم. الا ما كانش عندكم صاله مونجي اختاروا باغ اكزومبل 7.5. هنا الا كان عندكم بارطابل ا مونجي تقدروا تاخذوا 12.5. بيان سور كو هاد لي ديمونسيون اللي كنعطيكم جوست واحد لا موين ولا اونتر بارونتيز ما بين المينيموم اي لا موين. دونك pour les salles de bain عندنا plusieurs types de salles de bain ou plusieurs superficies. تقدروا لا سوبرفيسي ديال لي سال دو بان تقدر توصل حتى ل 11 متر كاري على حساب الا كنتو ديروا لا ماشين لافي اكسيتيرا. مي دو توت فاصون نتوما عقلوا الا لقيتو بانوار دوش لافابو اي في سي لا موين تقريبا تاخذوا 6 متر كاري. الا لقيتو غير في سي بوحديتو غتاخذوا 1.5 متر كاري. حنا غنشوفوها في لا كيسيون اللي عطينا في هذا الكونكور. ابري بور اون شامبر المينيموم خاصكم تاخذوا 9 متر كاري، يعني المينيموم اقل حاجه خاصكم تاخذوا هي 9 متر كاري، سينو تقدروا تاخذوا اكثر. مي 9 متر كاري راه كيف ما كتشوفوا اللي جاي ديريكتومون على الحيط، ما كاينش عندنا واحد ان اسباس دو سيركيلاسيون اكسيتيرا. دونك الا بالكم جوست ان لي وما كاينش بحال مثلا هنا ما عندناش واحد لاسباس اونتر لو لي اي لو مور، تقدروا تاخذوا 9 متر كاري ولا 10 متر كاري بحال هكذا. المهم نتوما الا بغيتو تسهلوا لكم الحساب خذوا 10 متر كاري. Après, pour un séjour, il y a plusieurs types de séjours, mais تقدروا تاخذوا comme minimum voire la moyenne 20 mètres carrés. Donc, إلا رجعنا la question اللي عندنا وبدينا كناخذوا les superficies ديالنا. ناخذوا في الكراج كيف ما قلنا 16 متر كاري، في لا كويزين ناخذوا 16 متر كاري، في صال دو بان هنايا كيف ما كتشوفوا انا نورمالمون قلت لكم الا لقيتو بانوار دوش اي في لافابو في سي غادي تاخذوا 6 متر كاري. هنايا هاد 7.5 خديتها جمعتها مع لو في سي كيف ما قلت لكم الا لقيتو جوست اون تواليت ولا صال دو فيها سولمون لو في سي غادي تاخذوا فيها 1.5 بحال مثلا هنا راه 1.5 ولا خديت هنايا 6 دونك هي 7.5. دونك هنايا في لا شامبر الا لاحظتوا عندنا واحد لاسباس اونتر لو لي اي لو مور بلس ان بلاكار عندنا هنايا. دونك بلوز او موان كاين عندنا واحد لا سوبرفيسي زايده على 9 متر كاري. فحال هنا تقدروا تاخذوا 12 متر كاري دو ميم هنايا 12 متر كاري، صوف هنا ناقصه شويه، ناقص ان بلاكار. علاش 11.5 حيت هادي فحال هادي هي ناقص منها البلاكار. بور لو سيجور فحال مثلا هنا المينيموم 20 متر كاري تقدر تكون بلس. دونك الا جمعتو هادشي كاملو غيعطيكم واحد لا سيرفاس انتر 80 و 130. مي فات اتونسيون اون ميزون الا كان معاها اون تيراس خصكم تاخدو 10% ديال التيراس. نتوما ما غتبقاوش تحسبوا ديك لا تيراس تقلبوا على شحال فيها وتحسبوا لها داك 10%. دونك نتوما الا حسبتوا هادشي غادي يعطيكم تقريبا 83. مي جو سي كو لا بلوبار ديالكم غيمشي يختار 80 متر كاري. مي ما تنساوش كاينه واحد لا سوبرفيسي زايده شويه هنايا، باغ اكزومبل لي كولوار، باغ اكزومبل هنا هاد لو كولوار بلس لي 10% ديال لا تيراس، دونك راه فيتا 80 متر كاري. دونك بور موا لا بون ريبونس هي 100 متر كاري. سينون ان اوتر اسيوس بور لي جون اللي غيمشيو للكونكور ويقدروا يتنساو لهم هاد لي سوبرفيسي اللي كنت عطيتكم هنايا، باغ اكزومبل في لا كويزين 7.5 12.5, garage 16 mètres carrés, salle de bain 6 mètres carrés, chambre minimum 9 mètres carrés, séjour minimum voire la moyenne 20 mètres carrés. Donc il incite على هاد les superficies
غنعطيكم ان اوتر استوس. عقلوا نتوما بلي الباب ديال لا شامبر جينيرالمون كنديروا فيه 90 سنتيمتر، كنديروا فيه 90 سنتيمتر. تقدروا تعتبروها نتوما 1 متر، بارفوا كنديروا 1 متر. دونك تقدروا تاخذوا بلي الباب ديال لا شامبر كيساوي 1 متر. دونك الا كان الباب فيه 1 متر غديروا بحال مثلا باغ اكزومبل هذا 1 متر، هذا 1 متر، هذا 1 متر. دونك هنا غتكون 3 متر. الا خدينا بيان سور هاد النيميرو حتى هو حسبنا تقريبا 1 2 3 فوار 4، المهم 3 et demi 4. دونك بحال هكذا كتبقاو تعرفوا لا سوبرفيسي. ديروا باغ اكزومبل 3 et demi ولا 4 فوا 2 تعطيكم لا سوبرفيسي ديال هادي. دونك كتبقاو تقولوا بحال هكذا الا كان هاد الباب فيه 1 سنتيمتر، دونك هنايا غتقدر تكون عندي 3 سنتيمتر وتبقاو غاديين تحسبوا. دونك جيسبر تكونوا فهمتيو هاد لا كيسيون. On passe la 10e question. Donc, un paysagiste veut connaître la hauteur ST d'un arbre. Il se place à 28 mètres du pied-T de l'arbre sur un sol horizontal. Son nez haut étant situé à 1,6 mètre du sol, son adjoint plante un bâton AB de 2,5 mètres verticalement à 3,6 mètres de lui, de manière que son nez haut, l'extrémité A du bâton et le sommet S de l'arbre soient alignés. Il dessine un schéma où ST et AB, droite verticale, sont parallèles. Le tracé de OT lui permet de calculer ST puis ST. Donc, هما طلبوا لنا نحسبوا دابا la hauteur ديال l'arbre. Donc, كيف ما قلت لكم في la première vidéo, في لو سيستيم ديال الكونكور من 2014 حتى ل 2018 لي كيسيون ديال المات كيكونوا جينيرالمون سوا كالكولي لير ديال شي فوليومتري ولا كيكون غالبا كتستعملوا فيه لو تيوريم دو تاليس. دونك حتى هنا غادي نستعملوا لو تيوريم دو تاليس اللي عندنا باغ اكزومبل في ان تريانغل عندنا AB على AD. ها هي AB على AD كتساوي AC على AE كتساوي BC على DE. لو ميم هادي هي اللي غادي نستعملو حنايا هنايا. دونك هما لا اوتور ديال لاربر كتساوي SD بلس DT. ديجا عطينا لا ديستانس DT كتساوي 1,6 متر. بقى لينا نديتيرمينيو لا ديستانس SD. عندنا OA على OS كتساوي OC على OD كتساوي AC على SD. دونك ابارتير من هاد لا ريلاسيون غادي ناخدو بلي SD كتساوي AC فوا OD ديفيزي على OC. اي هاد AC غادي نجبدو ديريكتومون من AB باسكو عطاونا بلي AB كتساوي 2,5 بلس عندنا CP اللي هي 1,6. دونك غادي نجيو غادي نديرو 2,5 موان 1,6 غادي تعطينا 0,9. اللي كتبقى لنا لابليكاسيون نيميريك AC هي 0,9 اللي حسبنا دابا فوا OD اللي هي 28 متر ديفيزي على OC اللي هي 3,6 متر غتعطينا هي 7. دابا يلاه لقينا لا ديستانس ST alors que ST كتساوي SD plus DT. دونك غادي نديرو 7 plus DT اللي هي 1,6 غادي تعطينا 8,6. هادي غلط ملي كتبت داكشي كتبتو غلط. دونك هنايا هادي 8 هادي 6. دونك لا بون ريبونس هي بي. هكذا كنكونوا سالينا لا بارتي ديال لا جيومتري اي بيرسيبسيون ديال الكونكور 2014. ان شاء الله غادي في لي بروشين فيديو غادي نبداو في لا كوريكسيون ديال لا ميم بارتي في الكونكور 2018. بون كوراج.